بيقول: وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. في حاجة بقى أنا عايزك فاكر، جسدوا الموقف يا جماعة. الناس اللي متابعاني هتعرف أنا بتكلم في إيه. في بعض الحاجات كده بتكلم فيها رموز هيعرفها أو يعرفهاش إلا شخص تابع الفيديوهات بتاعتي القديمة. فاكرين طبعا زيكو لما قال لك جسدوا الموقف يا جماعة. أنا عايزك بجد بقى دلوقتي في الآية دي هاخدك كده من تحت بطانيتك. طبعا في ناس دلوقتي بقى نايمة تحت البطانية بقى ومستغطى، لا اصحالي واطلع لي من تحت البطانية. اخدك كده من تحت البطانية بتاعتك دي علشان تعبينا نحضر الواقعة، نحضر الموقف. ربنا بيقول ايه؟ وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. تعال بقى معايا كده نروح نقف ونشوف الموقف. اعتبر نفسك الآن واحد من بني إسرائيل وشايف الموقف. جيش فرعون من خلفك وجايين هيقتلوكم وهيقتلوا القوم اللي انت فيهم. جيش فرعون من وراك والبحر أمامك ومفيش مفر، ومفيش مفر. وتبص تلاقي سبحان الله مفيش مفر قدامك، ومدرك يعني مدرك في إدراك سيأتي لك، ستقتل. ويقول قوم موسى بقى تعال أنا عايزك تبقى معايا في الموقف. افتح لي عين قلبك، جسد الموقف بجد. فقوم موسى يقوموا قايلين لموسى: إنا لمدركون. خلاص، ده خلاص فرعون خلاص مسكنا وسيقتلنا. إنا لمدركون. جسد موقف موسى عليه السلام وإيمانه بربه. قال كلا إن معي ربي سيهدين. كلا مدركون مين؟ انت بتتكلم في ايه؟ انت بتتكلم في قدرة إله قوي عظيم شق لهم البحر نصفين. مش تقول لي ما بيؤمنش. استعنتوا